الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع البركة في الرزق. إخوة الإيمان، تكفل الله برزق الجميع، فقال تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. فلما خلق الله الخلق تكفل برزق الجميع، سواء كان هذا الخلق إنسانا أو حيوانا. فسبحان من يرزق الطير في الهواء والسمكة والحوت في ظلمات الماء، وسبحان من يرزق الحية في العراء والصحراء. سبحان من لا تخفى عليه الخوافي. فتيقن يا عبد الله أن رزقك مقسوم، ولا أحد يستطيع أن يحرمك من رزقك الذي قد كتب الله لك. فمن الأدعية الجامعة التي علمنا النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن جبريل أوحى إلي أنه لن تموت نفس حتى تستوفي رزقها وأجلها، فلا أحد يموت قبل أن يستوفي رزقه الذي قد كتب الله له. وهناك شيء آخر يتعلق بالرزق، ألا وهي البركة. والبركة معناها الخير الكثير، ولغة النماء والزيادة والسعادة. وفائدة البركة أنها إذا وجدت في حياتك تكون سعيدا. ومثال ذلك رجل يحصل على دخل محدد، لكن يغطي جميع حوائجه ويكون سعيدا في حياته. وهناك رجل آخر يحصل على الآلاف، لكنه يخرج مديونا يتسلف هنا وهناك، فمثل هذا لا يجد في حياته البركة. إخوة الإيمان، فلنقف على أسباب البركة. فمن أسباب البركة أولا تقوى الله جل وعلا. قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. فلو أن قوما خافوا الله واتقوه أنزل عليهم المطر
وأنبت لهم الكلأ والعشب. وقال تعالى في سورة الطلاق: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فمن اتقى الله جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إخوة الإيمان، ومن أسباب البركة الدعاء. فإذا كثر عليك همك وضاق عليك رزقك فالجأ إلى الله تعالى، فالجأ إلى الله تعالى واطلبه، فإنه لا يخيب من قرع باب الله. جاء رجل إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال: إني عجزت عن كتابتي فأعني. قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لو كان عليك مثل جبل صبير دينا أدى الله عنك. فما هي الكلمات؟ قال: قل اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. هذا هو الدعاء الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه. إخوة الإيمان، ومن أسباب البركة كذلك صلة الأرحام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. رواه البخاري في صحيحه. ومعنى يبسط له في رزقه أي يوسع الله له في رزقه، ومعنى ينسأ له في أجله أي يوفق له بكثرة الطاعات في العمر المحدد. إخوة الإيمان، ومن أسباب البركة كذلك الإنفاق. يقول الله عز وجل: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا وملكان ينزلان يقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا أسماء أنفقي ينفق الله عليك، ولا توكي فيوكي الله عليك. فيا ابن آدم مهما أنفقت يرد الله عليك هذا المال. يقول الله عز وجل: ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، بقي لنا الكلام حول الكسب والعمل. فليس العمل بعار، فكان أنبياء الله عليهم السلام أفضل الخلق، ومع ذلك كانوا يجتهدون ويكسبون. فكان نبي الله داود حدادا، وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يرعى الغنم وسافر للتجارة. فليس العار أن تكسب وتعمل وتجتهد، ولكن العار أن تكون صحيح البدن وتعيش على نفقات الآخرين. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان،
اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلاء والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وأوصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.